الشاب العراقي من يريد يسبح بالعيد خلي لايك. اقول لكم انا راح اطب مسبح، ماشي؟ وليدي، الليفة مالتي بالحمام، مو تلعب بيها، لان هاي هدية من حبيبتي زوزو. اي وليدي، طب اسبح، بس مو تخلص المي الحار، لان بعد ورا يغسل هدوم وانظف المواعين، وخطية اخوك يجي تعبان من الشغل يدور مي حار. اخوي، لا تسبح، انا اريد اسبح لان ريحتي خايسة، وفد شوي يجيني حبيبي بابا يشوفوني هو واهله. هلو هلو، اخوي راح يطب يسبح، لا تخلوه يروح يزرف السخان حتى يخلص المي الحار ويسبح بمي بارد ويتمرض. يلا ماشي، هسه انا ما اريد.